مساوي غدا. لك انا ما جبت لكم اللحمة والهبره من الصبح؟ جبتها ولا ما جبتها؟ بلا بلا ابن عمي جبتها، بس انا الحق علي، انا شو قلت لحالي؟ نحن عندنا صحن مجدره من امبارح، بنعمل معه سلطة بيمشي الحال اليوم نقضيها يعني هيك. مجدره؟ لك رح يصير معي نفخه من وراء المجدره. لك الله لا يوفقكم، انتم بدكم تسودوا لي وشي مع اخي. بعت الحمى، لك والله ما حكيت يا ابن عمي انك عازم سلفي على الغداء. لك انا حر، لك انا حر، بعزم مين ما بدي وامتى ما بدي. ايه سيدي، من الاخر بدكم تساووا اكلة الكبة وحسابي معكم بعدين. هلا كبة؟ لك ايه، ايه كبة مقلية وكبة بالصينية وكبة مشوية وكبة لبنية وشوربة وسلطة ولبن، وهلا عملوا لنا كاسة شاي. ايه ايه ايه. لك السريع. يا اهلين وسهلين.